عبد الله، وين الموسم الرابع اللي وعدت الناس فيه؟ شيك ناسي انت؟ ترى بين كل موسم وموسم في حلقه خاصه، ترى الناس يعرفوها. لحظة، أنت حلفت إن الموسم الرابع راح ينتهي بثه قبل كأس العالم. مو انا اللي حلفت، شيك ناسي. مين حلف؟ اخوك اللي دخلنا في طوفه، عز المخرج. صح. عز تعال. مالك متسبب؟ واتمنى من التيم المغربي يرجع لنا اللقطه يوم الاخ يحلف. لحظة، شو ما نعرف تاريخه؟ ورب الكعبة لا يخلص بثه قبل كأس العالم. خلص بثه قبل كأس العالم. لا، واثقة من نفسها، مش واخد بالك. هذا هو اللي حلف. نعم صمت. كم يوم صمت؟ يوم. فوت يومين. فوت 3 أيام. أنا آسف. 3 ايام صح، 3 ايام صح، تقدر تتفضل. السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من برنامج تحدي المعلومات. اقوى برنامج معلومات في العالم. يا جماعة جئناكم بالحلقة الخاصة. نعم، وهي حلقه خاصه عن غرائب كؤوس العالم كلها. 21 نسخة سابقة والنسخة رقم 22 التي ستقام هنا في قطر. انت مصدق هاي النسخه 22 في سنه 2022؟ نعم رسميا. والله العظيم انها معلومه جديده علي. بتفكر أنا أعرف بما لا أعرف؟ يعني هاي معلومه كذي بس رقم صفر، هاي بس كذي على السريع. على السريع. أنا لا أعرف بما لا أعرف ولا أهدي بما لا طبعا أعلم. بعد كرة القدم انت في كل شيء لا تعرف. طبعا يا جماعة الخير، احنا ندري ان احنا تأخرنا وايد في الموسم الرابع، وايد يعني كثير. وندري ان الجماهير وايد متعطشة على موضوع الموسم الرابع. شفنا احساسهم وحماسهم في السعودية وفي الأردن، السفرات اللي سافرناها وشفتونا على مواقع التواصل الاجتماعي، وهي حساباتنا ضيفوا لنا عليها. الجميع يطالب بالموسم الرابع، ولكن بصراحة السبب الرئيسي هو بطولة كأس العالم اللي لازم نفضى لها ونعطيها وقتنا وجهدنا، لأن دولتنا قطر الحبيبة هي اللي بتنظم، وهالشيء ما يشرف قطر فقط إنما العرب جميعا. ويا إخواني العلم، أنا وعبد الله كل واحد في قناته الخاصة حيكون عنده برنامج خاص أثناء فترة كأس العالم، ولذلك الزخم والجهد كله حاليا محطوط على بطولة كأس العالم. وللعلم طبعا احنا جاوبنا هالجواب وايد عندنا في حساباتنا في السوشيال ميديا، لكن الموسم الرابع ان شاء الله بشكل رسمي بيكون في رمضان 2023. روعة، عاشق رمضان وتحدي المعلومات وربي كامل ميكس، عشقته. قبل ما اقول خطتي شنو في كاس العالم بالنسبه للقناه هذه اللي تتابعون منها تحدي المعلومات، انا بسمع خطه محمد عدنان في قناته هو. بإذن الله تعالى سيكون برنامجي على مدار 30 حلقة يوميا، في حلقة في كأس العالم غير التغطية. كل يوم حلقه. كل يوم حلقة بإذن الله تعالى. إن شاء الله. الأمر صعب جدا، تحدي كبير أمامي، وغير هيك راح يكون في عندي بإذن الله تعالى يمكن يوميا زياره لاحدى الملاعب لحضور مباراه او مباراتين بشكل يومي. لا كثير، لا انا حكيت كثير. لا التحدي هذا كبير، عمره ما صار. بالعربي حساباتك في السوشيال ميديا كلها راح تكون ممتعه، مش بس اليوتيوب. نعم يا عبد الله، بدي مساندتكم نفسيا الي لانه حتعب كثير في كاس العالم، ساندوني ادعموني نفسيا. اما بالنسبه للقناه هذه اللي هي قناه الغافري كيو، فبيكون فيها ان شاء الله برنامج خاص في كاس العالم بيكون اسمه اجواء كاس العالم. هذا بطلب من اليوتيوب، قالوا انتم قناتكم قطريه وفي قطر وكاس العالم ممنوع القناه تكون هاديه، فرجاء نزلوا برنامج يخص كاس العالم. هو موسم الحصاد، هو موسم الحصاد. نعم، فطلعت الفكره اني اسمي البرنامج اجواء كاس العالم، اي شيء يصير برا المباراه، برا الملعب. يعني انت ما شاء الله بتكون متجبر في تحليل المباريات. نعم. انا عطني الاجواء اللي برا شوي، عطني الفانزونز، عطني الفعاليات اللي بتصير، عطني المطاعم والسياحه اللي موجوده في قطر في كاس العالم. خلص عليك لو هيك ختمنا علم التغطيه لكاس العالم. دن خلص. يتابع قناه محمد ختمنا. وسلم على الباقي. ختمنا. فمحبين تحدي المعلومات لا تزعلون منا، البرنامج هذا ما في مشكله اذا اجلناه، لكن كاس العالم لا يؤجل. كأس العالم هو أكبر تظاهرة في العالم، لن تجد البشرية تجتمع على تظاهرة واحدة كما كأس العالم. هو ولذلك اكبر ايفنت في العالم. في العالم على الإطلاق، ولذلك متابعي كأس العالم ركز، مش بس من محبي كرة القدم، بقول لك الإحصائيات تقول إنه 50% محبي كرة القدم، وال50 الآخرين ناس عاديين، لأن ليش؟ لأنها بتحسها إنها حرب بين شعوب ودول وعالم دول. إيه بس بدل ما تكون حرب سيئة أو دموية، الحرب هي حرب رياضية. طبعا الحلقه هذه ليست فقط لعشاق كاس العالم او كره القدم، راح تستمتع بمعلومات غريبه عمرك ما سمعتها. يا شباب بنقدر نسويها ولا لا؟ نبي نوصل 2 مليون مشترك قبل نهايه السنه، ما بقى شيء. أنا آسف يا عبد الله، ولكن جمهورك جسمه صغير. جمهورك في قناتك جسمه صغير. طبعا لا، أنا لما أطلب منهم في سنه ونص 1.8 مليون، ليش مش قادرين يوصلوك ل 2 مليون؟ بنوصل 2 مليون. انا قلت لهم بدي انهي 2022 ب 5 مليون، هيني قريب على 6 مليون الان. جبت امها انت. طبعا يلا احكي لهم 2 مليون، احكي لهم اطلبها. 2 مليون اطلبها. نبي تفجير في اللايكات وفي الكومنتات وفي الاشتراك يا جماعه، علشان لما ندخل على الموسم الرابع يكون الحماس فل. اللي راح يصير اليوم كما العاده، راح اسلخ عبد الله 5 معلومات هو لا يعلم عنها اي شيء عن غرائب كاس العالم. وانا بعد مجهز لك 5 معلومات ما فيهم ولا كذبه، لا تنسون ترى غيرنا القانون من الحلقه الاخيره في الموسم الثالث. طيب يا عبد الله سؤال، وال1000 دولار مين راح يفوز فيها؟ لا الحلقه الخاصه هذه ما فيها 1000 دولار، فيها شيء كل الناس تدور عليه اليوم. لحظه شوي، السلام عليكم، ايش حالك ساك؟ طيب عندك تذاكر كاس العالم؟ والله الكل بيسأل. برنامج تحدي المعلومات عندهم تذاكر كاس العالم، مو بتذكره ولا تذكرتين ولا 3، 4 تذاكر كاس العالم. وعلى فكره هاي الحلقه تاتي بمناسبه 30 يوم متبقي على انطلاق كاس العالم قطر 2022. نعم يا محمد، اليوم بدا العد التنازلي، 30 يوم باقي على الانطلاقه التاريخيه، باقي شهر بالضبط. تذكر 2010؟ تذكر بلاتر؟ انا بتذكر والله. قلد يا عبد الله. The winner to organize the 2022 FIFA World Cup is Qatar.
يا محمد في 4 فائزين، كل واحد فيهم راح يفوز بتذكره كاس العالم، شلون؟ الامر بسيط جدا يا عبد الله، في خانه الوصف لهي الحلقه، وكمان ثبتنا في اول تعليق الرابط الخاص بحساب اللجنه العليا للمشاريع والارث الخاص بالانستغرام، روح عليه اعمل فقط فولو لصفحتهم واكتب كومنت على اخر بوست اللي هم خصوه ل 30 يوم على انطلاق كاس العالم، فقط انت هيك رسميا دخلت السحب على 4 تذاكر خاصه لكاس العالم، اعشم كاس العالم والله. طيب يا عبد الله، جاهز للعبه المنتظره الشيقه اللي بيحبوها الجمهور جدا؟ من يبدا بالمعلومات؟ لازم نلعب حجره ورقه مقص. طبعا جاهز، لكن قبلها احسنت يا عبد الله، بارك الله فيك انك لبست شاره المنتخب الفلسطيني، هذا اول شيء. طيب يا اخوي، احنا لماذا لبسنا الشاره الفلسطينيه؟ الامر بسيط جدا، طبعا في حركه صارت على السوشيال ميديا، مطالبات من الاتحادات الاربعه العربيه المتواجده في كاس العالم. واقوى من حرك الحركه هذه هو محمد عدنان. لا، انا لست صاحب الفكره، انا لست صاحب الفكره، ولكن كانت اصوات متفرقه، ولكن انا اخذتها وتبنيتها وكنت أقوى صوت صراحة. واطلقت الحمله، وصارت حمله كبيره جدا، وباتت الان مطالب حقيقه وصلت للاتحادات الاربعه العربيه المتواجده في كاس العالم، قطر والسعوديه والمغرب وتونس. فاحنا نتشرف بالحلقه الخاصه لكاس العالم ان احنا نلبس شاره فلسطين، سواء نفذتها المنتخبات العربية أو ما نفذتها، إحنا دورنا كمؤثرين يا عبد الله إنه نروج لهذا الأمر ونقوم بالدور المطلوب منا. بسم الله الرحمن الرحيم، حجرة ورقة مقص، أنا وقت الآن جاهز عبد الله تخسر؟ مش جاهز تلعب، جاهز تخسر. جاهز تخسر عشان أبدأ أنا، لأن أنا ببدأ بحماس أكثر يا عبد ما الله. عندي مشكله، حلقه خاصه في الكوره اصلا نروح صوب. حجره ورقه مقص. إيش في؟ اوه ما دايم. حجره ورقه مقص. اوه ورب الكعبه اني مو متفق معاه. حجره ورقه مقص. العين شكلك يدي مكسوره اصلا، استغفر الله العظيم، صبعي مكسور. شديتك. اسمع يا عبد الله، احكي لك الان طرائف وعجائب من تاريخ بطولات كاس العالم، جاهز؟ طبعا. شوف يا عبد الله، اول معلومه عن الكويت، ايش دخل الكويت؟ ايش دخل الكويت؟ حلو. هل تعلم يا عبد الله انه الكويت هو اول منتخب عربي اسيوي شارك في المونديال، وكان ذلك في بطوله اسبانيا عام 1982. مش هذا هو الحدث الابرز، الحدث الابرز صارت واقعه غريبه وعجيبه مع الكويت في ذاك المونديال، ما صار مثلها من قبل في اي مسابقه او اي بطوله دوليه. صار حدث جبار، راح تستمتع. جاهز؟ جاهز. اسمع القصه. كان في مباراه بين الكويت وفرنسا، يعني الكويت واحنا يعني. اوكي لا بس محتاج تقول. نعم بالضبط. في هاي المباراه كانت النتيجه تشير الى تقدم فرنسا 3-1 على الكويت، وفجاه اجت صفاره من المدرجات. صفارة من المدرجات. شو سووا لعيبة الكويت؟ يبدو انه اللي صفر جبار، صوت الصفارة عنده قوي جدا. الصفارة ما نتحكم بشكل رسمي. جبار صفر. شو سووا لعيبة الكويت؟ وقفوا عن اللعب، توقفوا. ألان جيرس اللاعب الفرنسي كمل وسجل جول، صارت 4-1 لفرنسا. لعيبة الكويت زعلوا وراحوا جروا للحكم السوفيتي اسمه ميروسلاف ستوبا، قالوا له انت اللي صفرت. الكعبة انه اصعب اسم سمعته بحياتي. ميروسلاف ستوبا. اوكي، حكم سوفيتي. ستوب يعني. قال لهم لا ورب الكعبه، هو صار كمان يحكي لهم ورب الكعبه، قال لهم ورب الكعبه ما صفرت. بعده قال ورب الكعبه؟ قال الصفاره مش من عندي، الصفاره مش من عندي. وقفت المباراه 7 دقائق. الحدث الابرز حصل انه رئيس الاتحاد الكويتي لكره القدم في ذاك الوقت الشهيد فهد الاحمد الصباح كرئيس الاتحاد نزل من المقصوره الرئيسيه، نزل على الملعب وحكى للاعيبته اطلعوا انسحاب. ايش اوقف المباراه وطالب لعيبته بالانسحاب، ووبخ الحكم وقال له ورب الكعبه ما مكمل اللعب. ولكن الصاعقه اللي حصلت وما صارت من قبل وما تكررت على الاطلاق هو انه الحكم الغى الهدف لان في واحد من الجمهور صفر ورضخ لمطالب لعيبه المنتخب الكويتي، والغى الهدف الرابع للمنتخب الفرنسي. والحاله هذه ما قد صارت لا قبل ولا بعد، ابدا ما صارت. من الطرائف كذلك في كاس العالم يا عبد الله في عام 1934 في ثاني نسخه كانت في ايطاليا، في تلك البطوله صار حدث غريب ما صار من قبل وما صار من بعد على الاطلاق، خلاص رسميا في نادي كره قدم انلبس تيشيرته في كاس العالم. ايش دخل كاس العالم للمنتخبات الدوليه؟ ايش دخل؟ اي نادي نابولي الايطالي في الجنوب الايطالي. شو اللي صار؟ كانت مباراة تحديد المركز الثالث بين مين ومين؟ بين المانيا والنمسا. المصيبة ايش؟ انه وقتها ما كان في زي ثاني زي اليوم اللبس اساسي واحتياطي، كان وقتها كل منتخب يلبس لبس واحد، فقراء جدا بس لبس واحد. المصيبة انه اجت المانيا واجت النمسا لابسين نفس اللبس، تي شيرت ابيض وشورت اسود، الحكم توحد، ضايع الحكم. ايش اسوي رب الكعبة؟ ايش اسوي؟ لا تكفى والله. ايش اسوي؟ طيب ايش اسوي؟ اهون من اللي لبسهم نادي، يعني على الاقل شباحات صفرة شيء مثلا، احد الحلول. بس شو سوى؟ قلنا يوم المباراة كانت وين؟ في نادي نابولي، ففي خزانة فيها تيشيرتات لعيبه نابولي. تخبيص ورب الكعب. اجى الحكم قال جيبوا لي تيشيرتات، راحوا طلعوهم من الخزانه، مساكين لعيبه نابولي ما لهمش دخل، راحوا جابوا تيشيرتاتهم، قام الحكم عمل قرعه بين الفريقين وطلع الحظ انه النمسا تلبس تيشيرتات نابولي. ورب الكعب لبسوا تيشيرتات نابولي. والله العظيم هاي معلومه مره غريبه. يا جماعه ترى ما في كذبه اليوم. نعم جابوا العيد ولبسوا نابولي في كاس العالم. لبسوا نابولي رسميا لبس. طيب يا عبد الله الان قيم معلومتي، معلومه طرائف وغرائب 9 بالتمام والكمال. ارفع طخ مبخوت. معلومتي هذه يا محمد مهمة جدا، متعنا لأن هي أساس عنوان الحلقة أصلا. تعال نتكلم عن كأس العالم. الكأس حطوا في الجرافيك. التروفي أيوه هذا حطوا لي إياه.
كأس العالم نفسه. نفسي ألمس بس ممنوع. شنو كان اسم كأس العالم؟ كأس جوريمي. يخرب بيتك. تدري انه كان المفروض يكون اسمه كأس النصر؟ اخيرا اعطيتك معلومات ما تعرفها. روعة والله. شكرا. ابداع والله. كان اسمه كأس النصر، كان لازم. كان المفروض يكون اسمه كأس النصر، ولكن احتراما لغوريمي صاحب الفكرة. اللي هو صاحب فكرة فرنسي بالمناسبة هو. كأس العالم، هو فرنسي. سموا الكأس باسمه. تغير. في 1946 تغير اسم غوريمي إلى كأس العالم. روعة في 1946 مع انه 46 ما كان في مونديال، انت بتعرف طبعا. ما في بس تغير الاسم. حرب عالمية رسمية. تعال اسولف لك عن كأس غوريمي هذه. اوكي؟ نعم. كان مصنوع الكأس هذا من الذهب الخالص. روعة. ذو قاعدة من الرخام الأبيض. غالي جدا. في سنة 1958 أيوة. تم استبدال القاعدة باللازورد الأزرق. روعة. شنو اللازورد الأزرق؟ حاجة كريمة المفروض. صح. اظن معروف جدا. صح. هذا الكاس اللي هو شكله الاول، التصميم الاول اللي كان اسمه غوريمي، عقب غيروا اسمه، ما بدلوا الكاس، غيروا اسمه فقط. نعم صحيح. كم كان وزنه؟ كم؟ 3.8 كيلو. بسيط صغير بحمله بايد واحدة. ايوه جدا ثقيل. كان نعم. طوله 35 سم. صغير قد مسطرة تقريبا. كان تصميم الكاس هذا على شكل اله النصر عند الاغريق، كان اسمه اله نايكي. صح، واحد هيك عامل بتذكر. صح والله. ايوه. صح. وكان راس الكاس على شكل جدر ذهبي. يعني قدر يعني. روعة. امسك راسك. اعطيني عقل. يسعد راسك يا عمي. يسعد راسك. وهي في تاريخ اصلا تعرضت لوايد مواقف، واحده من المواقف تم اخفاء الكاس هذا تحت سرير رئيس الاتحاد الدولي. الفيفا. اي رئيس الاتحاد. ليش خبوه طيب؟ ايش فيه؟ حطوه في صندوق احذيه تحت فراشه تحت السرير. ايش فيه مصاري؟ خوفا من الضياع، لانه كان وقتها الحرب العالميه الثانيه. وهل تعلم يا محمد ان مره من المرات انباق هذا الكاس؟ اي سرق طبعا بتذكر. 1966 يوم كان كاس العالم في انجلترا، صح. انسرق الكاس، وبعد ما بحثوا وين لقوه؟ مدفون تحت شجره. اوف. ومن اللي لقاه؟ كلب. نعم بتذكر كلب. على بالك هالمره الوحيده اللي انسرق فيها الكاس. كمان مرة انسرق؟ انسرق عندنا من قبل. عندنا وين عندكم لا يعني؟ مو منتخب قطر، لانه يشجع البرازيل بعد منتخب قطر في كاس العالم. ايوه. يوم فازت البرازيل للمره الثالثه في كاس العالم كان سنه كم؟ 1970 مع بيليه. ما شاء الله عليك، ما شاء الله عليك، فازوا ما شاء الله 4-1 على ايطاليا في الفاينل في المكسيك. الله عليك. يوم فازوا قالوا لهم خلاص الكاس بيتم عندكم في الاتحاد مالكم في البرازيل. صح هذا النظام. أيوة. 3 مرات بتاخذوا الكاس تحتفظ به الى الابد 100%. في مقر الاتحاد الدولي البرازيلي. نعم الاتحاد البرازيلي. وين حطوا الكاس؟ وين حطوه؟ بترينا اكيد بترينا. شنو يعني بترينا؟ يعني زجاج تظهر ما خلفها. ضد الرصاص. ايش؟ فتخيل انه انسرق. وش اللي صار بعد البحث؟ اه لقوا السارق بس ما لقوا الكاس. لا. ليش ما لقوا الكاس؟ ايوه. ذوبه الغبي. تخيل. تمزح. كاس جوريمي الشكل القديم وين؟ ذوبه ذاب. الان وينه الان؟ اكيد اعطوه نسخه ثانيه. اضطروا طبعا انهم يسوون نسخه مطابقه ثانيه واهدوها للبرازيل مره ثانيه. الا الله. تخيل. البطوله اللي بعدها على طول 1974 في المانيا تم تدشين كأس العالم الجديد اللي تشوفونه روعة. الآن بنسخته الحالية. حطوا بين هنا. حطوا صورته هني. حطوا ثقله. وزنه 6.1 كيلو. روعة. طوله 36.5 سنتيمتر. بس تدري انه مجوف من الداخل؟ ايش؟ تدري لو انه مش مجوف كم بيكون وزنه؟ كم؟ 80 كيلو. يا عفو الله. لو ما كان مجوف 80 يعني تعرف شلون بيشيلها كازياس؟ طولا. ليش ما ذكرت كاسياس؟ على التغريده الخايسه اللي كتبها قبل كم يوم، كاتب تغريده وعلى بالي ان احنا بنسكت عنها. سوي الجاي. طبعا الكاس بكبره من والى مش مطلي ذهب. ذهب خالص عيار 18. عشان كذا يقول لك لو مش مجوف 80 كيلو مستحيل الفريق كله. عشقته حبيته زياده. للعلم اللي شاركوا في تصنيع كاس العالم 20 شخص، كلهم طليان ما عدا واحد مغربي. روعة. هل تعلم يا عبد الله انه ممنوع حدا يرفعه الا من توج به؟ ممنوع حدا يرفع كاس العالم يمسكه بايديه. انا اشوف العالم مصورين معاه كلهم من خلف الزجاج. او بده يمسكه هو لابس قفازات. انسان لم يتوج بكاس العالم ممنوع يرفع، ممنوع يمسكه، ممنوع التاتش. شعور رفع الكاس ممنوع تلمسه، فقط من توج به عبر التاريخ. سواء اي نسخه من اي نسخه لاعب فاز منهم شاطرين اللي فيه. روعة. شاطرين. اعطوه قيمه جباره. تبي تشم ريحه الكاس؟ تبي تلمس الكاس وترفعه فوز؟ طيب يا محمد خلني اختم المعلومه الحين بحماس. هات. الكاس الحاليه اللي موجوده الان مالها؟ كم تكلفه صناعتها في سنه 1974؟ لا تنسى. $180,000. $50,000. رخيص وقتها تقدر تشتري. لا بس وقتها انت ما عندك ريالين محمد، اصبر شوي هدي. ما في فلوس قبل، ما في، صعب. بس كم قيمته اليوم؟ هني السؤال. مع التضخم. هني الاستثمار الصحي الفيفا. طيب الان نحكي اذا كان $50,000 وقتها، بدي اضربه ب10 بس يا عبد الله. $500,000. فوق. $700,000. فوق. $900,000. اطلع فوق واحشم الكاس. مستحيل يا عبد الله. مليون. فوق. 2 مليون. محمد كاس عالم. 5 مليون. فرنسا ماخذته يا محمد، اطلع فوق. 15 مليون.
10 مليون دولار قيمته اليوم. روعة والله. طبعا نسخة كأس العالم حاليا خلاص مستحيل انها تتم عند المنتخب اللي فاز للأبد. انسى. الكاس الأصلي بيتم 4 سنين بعد قاعد عندك في الاتحاد، وبعدين ياخذونه عشان البطولة اللي بعدها. صحيح. لكن شنو يلقى الاتحاد؟ نسخة مطابقة لكأس العالم مطلي بالذهب مدى الحياة. حلو كثير. وعشان هيك دائما النسخة اللي بعديها لما نيجي على الفاينل قائد آخر فريق فاز هو اللي بدخل الكأس على الملعب، وكأنه تسليم من البطل إلى البطولة الجديدة. نعم صحيح. روعة. وبكذا يا محمد أكون أنا خلصت المعلومة. ممكن يا عبد الله اسلم عليك واحكي معلومه في حقك؟ سلم علي. لا يوجد في تاريخ اليوتيوب لا العربي ولا الاجنبي انسان فصل التروفيز اي كؤوس العالم اللي هو التصاميم كما انت فصلتها. لاجل هكذا وجد تحدي المعلومات يا عبد الله. بارك الله فيك ونفع الله بك هذه الامه. 9.2. شوف يا عبد الله، راح احكي لك الان عن مؤامرات خبيثه تمت في تاريخ بطولات كأس العالم. جاهز تسمع وتتألم؟ خبث، مكر، دهاء، غش. اسمع يا عبد الله. القصة الأولى في 25 يونيو عام 1982. قبل ما نولد أنا ب10 سنين. قبل ما نولد ب10 سنين بالضبط يا عبد الله. الجزائر لم تنم في تلك الليلة. أنا أعشق الجزائر وأنا إنسان فلسطيني، وأنا أعشق الجزائر والجزائر وفلسطين واحد على كل حال. طبعا. ولكن في تلك الليلة الجزائر لم تنم لأنها تعرضت لتواطؤ، تعرضت لطعن بخنجر مسموم من ألمانيا والنمسا لما يسمى بفضيحة خيخون. عام 1982 البطولة أقيمت في إسبانيا. مجموعة الجزائر ضمت ألمانيا الغربية والنمسا اللي هي جارة ألمانيا وبينهم مشاكل وحروب، بس شو عملوا على الجزائر؟ كيف تواطؤوا مع بعض على الجزائر، وكانت معاهم تشيلي. في الجولة الأولى يا عبد الله الجزائر هزمت ألمانيا الغربية بكل نجومها المدججة بأفضل لعيبة العالم. فزنا عليهم ورب الكعبة 2-1 بهدفي الأسطورتين رابح ماجر والأخضر بلومي. بس حبيت والله يا محمد تقول فزنا. طبعا اي منتخب عربي، اي انجاز عربي بيمثلني انا شخصيا من الاخر، انا وياك واي حد عربي طبعا يفخر بعروبته ويفخر باسلاميته، يفخر باي انجاز. على كل حال يا عبد الله، في المباراه الثانيه الجزائر خسرت من النمسا. لا بأس خسرنا. اوكي. الجوله الثالثه الجزائر لعبت قبل بيوم من مباراه المانيا والنمسا، لعبت الجزائر مع تشيلي وفزنا 3-2. المفروض انه الجزائر الى التاهل، باقي شرط واحد عشان الجزائر تتاهل. المباراه اللي كانت ثاني يوم بعدها بيوم مباشره بين المانيا والنمسا اللي بينهم حروب واللي جايين على حدود واحده، كان لازم واحد منهم يفوز على الثاني بنتيجه. والله اني حسيت الموضوع في نتيجه. نعم لازم اكثر من 1-0. اي نتيجه اكثر من 1-0 يا هذا بيطير يا هذا بيطير، واحد منهم بيخرج وتتاهل الجزائر. تعرف شو سووا الاثنين؟ تواطؤوا مع بعضهم بما يسمى فضيحه خيخون. لعبوا مع بعضهم مباراه في الدقيقه العاشرة المانيا سجلت 1-0. اوكي. وظلوا من بعدها يتبادلوا الكره بجو ممل جدا. ساد الملل، سادت المؤامره، غطت في الملعب بدهمش يلعبوا. 1-0 النتيجه. مؤامره واضحه هذه، مؤامره كاش. وفعلا تاهلت المانيا والنمسا وخرجت الجزائر يومها. يا الله شو انها كانت غصه في قلب الجزائريين. تعرف المصيبه وين؟ اعترف الالمان بذلك بعدها. نعم الحارس شوماخر الالماني اعتذر بعد ذلك للمدرب الجزائري وللاعبين وللجمهور وقال نعم تواطأنا مع النمسا. بتعرف الاتحاد الدولي للفيفا شو عمل بعد ذلك؟ تغير نظام بطولات كأس العالم من بعد هذه الفضيحة. من أول نسخة بعدها من مونديال 1986 صار الجولة الأخيرة تلعب في نفس الوقت. اوكي صح. وهذا راح نشوفه في كأس العالم كذلك قطر 2020. الجولة الأخيرة دائما تلعب في نفس الوقت منعا للتواطؤ ومثل هذه الحركة السم اللي عملتها ألمانيا الغربية مع النمسا. طيب عبد الله، وفي كأس العالم 1966 في إنجلترا كمان صار حدث غريب. كانت المباراة النهائية بين ألمانيا وإنجلترا، النتيجة 2-2 ورحنا أشواط إضافية. جيف هيرست اللاعب الإنجليزي سدد كرة ارتطمت في العارضة ونزلت على خط المرمى. اوكي. راح الحكم السويسري اطلع على الحكم السوفيتي حكم الراي، قال له ايش احسب ولا ما احسب؟ قال له احسب. نعم هدف، الكرة لم تتعدى الخط. طبعا ما في فار وقتها، ما في فار. احتسبوها هدف وكملت انجلترا وسجلت هدف رابع وتوجت لاول مرة واخر مرة بتاريخها في كأس العالم. بس الهدف ما كان صحيح. على الخط الحكم السويسري جوتفرايد اسمه دينست احتسبه. بس بقول لك لما يجي دخل حكم الراي السوفيتي هو الحكم وقال اوكي انزين. ولكن الاعتراف جاء من هذا الحكم السوفيتي وهو على فراش الموت. حكم الراي وهو على فراش الموت اعترف. وشو قال؟ قال نعم والله ميت. بدي اعترف اعتراف خطير، اسمحوا لي. هدف انجلترا غير على المانيا ورب الكعبه الكره ما عدت خط المرمى. هو قال ورب الكعبه؟ نعم حكى ورب الكعبه. الكره ما تخطت خط المرمى، ولكن بسبب العداء التاريخي في الحرب العالميه بين المانيا والاتحاد السوفيتي بلدي الذي اعشقه ظلمت المانيا واحتسبت الهدف واشرت للحكم السويسري احسب الهدف بعدين حنموت. طيب هذه المعلومه بتقييم عالي. والله العظيم اقيم التمثيل قبل المعلومه 9.3. قم تستاهل والله على التمثيل.
وانا بعد في هالمعلومه يا محمد راح اعطيك طرائف وقصص شوي في كؤوس العالم. بحب هذا الشيء والله بحبه. في سنه 2011 صار شيء. ما في كاس عالم يا عبد الله في 2011. صحيح. انا اسف ما كان بس كأس في عالم. لاعب هندوراسي ايوه اسمه خورخي كلاروس يسوق سيارته في حال الريال، تعرض الى سطو مسلح انسان اطلق عليه النار. في راسه، لا يا الهي الرحيم. جاته طلقه مسدس في راسه. لا عفو الله. الغريب في الموضوع انه آه. بعدها بفتره تشافى ايش دخل في الراس قاتل كيف هيك؟ ورجع يتمرن. ايش دخل؟ وصارت محظوظ طبعا. هذه قصته اقوى، هذه قصته اقوى من اريكسن بكثير اللي وقع في اليورو. جد ترى في لحظات كان ممكن انه يموت. تعرف نادي اسمه هيبر بنيان؟ في الدوري الاسكتلندي اعرف. سلامي عليك. والله في الدوري الاسكتلندي نعم. قدم عرض حق اللاعب معناته هو اللي لعيب. جاته اصابه. معناته لعيب كثير معناته. طبعا رجع بل بالهندوراس وراح للنادي احترف في اسكتلندا ولعب معاهم. حلو. وبدع معاهم. لدرجة- وبعد ما شاف ابداعه مدرب المنتخب الهندوراس الهندوراسي. ايوه اوعى تقول لي استدعاه. لوين؟ لا تقول لي كاس العالم 2014 في البرازيل. بالضبط. لانه الهندوراس كانت مع فرنسا في نفس المجموعه والله. بالضبط سلامي عليك. نعم والله. المباراة هذه يوم لعبها كانت أول مباراة له في كأس العالم. يا عفو الله ضد المنتخب الفرنسي. لا ضد انسى فرنسا. كم انتهت المباراة؟ فزنا 3-0 يومها. لا يا انسى. سلام عليك. بس ما في انسان راس مدخوخ. المباراة كانت تاريخ 16 يونيو. لا تقول لي تاريخ 16 يونيو نفس التاريخ بالضبط قبل 3 سنين تعرض إلى طلقة الرأس. بس عاش ولعب ضد فرنسا. بس احنا نكدنا عليه يومها فزنا عليه 3-0. في سنة 1938 اوف كأس العالم في فرنسا. فرنسا قطعا في صحيح. فرنسا. نعم. ثمن النهائي في الثمن دور 16. دور 16 كان في مباراة بين كوبا ورومانيا. حلو. انتهت المباراة هذه 3-3. وخذ لك معلومة اللي ما تعرف كرة القدم مثلي. قبل إذا كانت تعادل يلعبون مباراة زيادة. لا اله الا الله. تخيل اذا تعادل ما في ترى، هاي ترى مو بالمعلومة بس تخيل معي فيش الشيء حل. اللي ما كنت اعرفه. محمد طبعا المباراة عادوها بعد 4 ايام. صح ولا لا؟ ليش السنه 4 ايام؟ 4 ايام يعيدون المباراة. طيب. حارس كوبا ايش قال حق المدرب؟ هذه جديدة وهذه غريبة. ايش حكى له؟ حارس كوبا قال له مدرب كوتش ما ابي العب المباراه هذه، لعب الحارس الاحتياطي. المفروض انه يجي في بالك شنو؟ تعبان مثلاً. مريض مثلاً. ما له خلق. مثلا لا ها كان يشتغل مذيع في اذاعه كوبيه، معلق للمباراه، يبي يروح يعلق على المباراه. انت متخيل قبل التخبيص شنو؟ يعني دوم الصبح يلعب في الليل. يا متخيل؟ يعني تخيل كريستيانو مثلا الصبح يبيع تليفونات وفي الليل يلعب. ما يصير. بس طبعا لان اليوم المعاشات تخرع، المعاشات مرعبه. عالم الاحتراف. نعم عالم الاحتراف، فاليوم الواحد طبعا ما يسوي اي شغله غير كره مهنته القدم. خلاص هو لاعب مهنته محترف لاعب كرة قدم. الاخ يبي يعلق على المباراه، يبي يقبض المعاش الثاني. قال حق المدرب ارجوك دخل الحارس انا الاحتياطي. لعبت الاولى. دخل الحارس الاحتياطي نعم. وفازت كوبا 2-1. فاز روعة. طيب فاز علق على المباراه وكل حاجه. روعة. حلو. شو اسمه الحارس هذا الاعلامي الخرافي؟ كربة خليس. اعلامي خرافي. شو اسمه ايش اسمه؟ كربة خليس. كوبي ايه من عند فيدل كاسترو. كربة خليس اعلامي جبار يعشق الميكروفون زي يعلق والله. حارس مرمى. يعني نفسك يعني انت النسخه من كربة خليس. انا والله حارس مرة مخيف انا. في نفس الوقت انت عمرك سمعتني في التعليق. انا الان تارك مساحة التعليق، خليهم يعلقوا الناس. خلي البلوشي يستمتع. عن جد شايفين لو دخلت هذا المجال. خليني انا في اليوتيوب، خليني في اليوتيوب يوما ما. كربة خليس هذه المباراه اللي بعدها قال حق المدرب كوتش اي ونت تو بلاي ناو. يا حبيبي انا ما عندي تعليق الحين. مش وقت ما بدك تعال، في حارس ثاني نزل وابدع. للاسف انه قال له تعال والعب، انت الحارس الاساسي. خلاه المدرب ولعب ضد السويد لعب. شو هذا المدرب شخصيته ضعيفة كيف وافق له؟ يمكن انه حارس جبار. يلا بسم الله. بس كم انتهت المباراه؟ طبعا تجبر كربة خليس. لا لحظه شوي. خل كم انتهت. خل كم انتهت. لا تقول لي. تخيل ان في شعار طلع بعد المباراه من الجماهير، والشعار وسؤال، هو الشعار عباره عن سؤال. ايش فيه؟ سؤال انتشر في كل مكان. ايش فيه؟ لماذا لم تبقى في المقصوره؟ يعني قصدهم لماذا لم تعلق على المباراة؟ ليش ما قعدت تعلق مكانك؟ ليش؟ شو صار؟ خسروا 8 يا عفو من الله. السويد. دمروهم. 8 اهداف كل. يا عفو الله. مش انا ماليش دخل رب الكعبة افضل لا منه. توك انت مختفي لا. فيه، معلق وحارس. يمتلك مهاراتي ولكن فرق المستوى يا اخي. طبعا لانك في حياتك ما سمعت صوت في الشر. حياتي ما تلقيت هدف في حياتي، عمري في حياتي ما اكلت هدف يا عبد الله، بتعرف هذا الشيء طبعا. طبعا عمري ما اكلت هدف، عمري ما بعرف نفسي وانا حاجة. شاهد على هذا الشيء. طبعا. خذ اسرع طرفه. هات. الطريفه هذه طريفه يا محمد. كثير قطرك كنت بلقطة. كثير قطرك كنت بس شيء. منتخب الهند ماله؟ ما قد شاركوا في كاس العالم لا ابدا. تقول لي كذب. أبداً. الحلقة ما فيها كذب طبعا، الحلقه ما فيها كذب، صح ولا لا؟ تخيل ان في 1950 الفيفا قالوا حق منتخب الهند انتم متاهلين. روعة مدعوين لكأس العالم، تعالوا بسرعة. المفروض انه روعة رقصه وهيصه. روعة. 1950 البطولة كانت في البرازيل، البرازيل شيدت لذلك ملعب الماراكانا 200,000 متفرج. روعة تعالوا يا الهند روعة. قط 70 معلومه في نص القصه قط عادي. يعني اثراء. ليش الفيفا قالوا حق منتخب الهند تعالوا شاركوا؟ في 3 منتخبات انسحبوا: ميانمار، اندونيسيا،
الفلبين انسحب ما يلعب تصفيات. بالضبط. كرهني كاس العالم. عليك نور. فبعدها ايش قالوا؟ وجدت الهند مكانها. طبعا جو من بعيد. I'm coming. بس الفيفا ايش قالوا لهم؟ وقفوا، ممنوع تلعبون كذي. ايش دخل؟ ايش فيه؟ ليش؟ ممنوع. شو فيه؟ ممنوع تلعبون حفي، حفاة الاقدام. ايش دخل؟ وين بوات؟ فيش بوات؟ بدون جواتي، يبون يلعبون بدون جواتي، بدون بوات. زي ما كنا زمان، الاصبع يتورم ورب الكعبه لما تشوت الكره بوز. بالضبط. هل جاء في بالك ان في منتخب يتمنى يلعب حافي؟ جاي يلعب هو حافي. منتخب الهند رفض انه يشارك. نعم هم رفضوا، قالوا لا ورب الكعبه اما حف اما حفي اما حف او مش مشاركين او اني ما العب. والغريب في الموضوع أيوة. انا هاي كان كم سنه كم 1950 1952 في الاولمبياد لعبوا الهند حفي بدون جواتي. عبد الله ابدا في المعلومه. حفاة. وهذه كانت معلومتي يا محمد عن الطرائف والقصص القصيره. جميل كاس العالم كله طرائف وكله قصص غريبه وعجيبه. انت عارف عبد الله في اكثر من ذلك بكثير طبعا لو مشينا يعني واسترسلنا. الحلقه رايحه حدها يعني. تسمح لي اقيمك ب 8.7. اسمح لك طال عمرك، اسمح لك كل شيء في كره القدم اسمح لك. شكرا. هل تعلم يا عبد الله انه كاس العالم ما نجا من الدكتاتوريه؟ تعرف يا عبد الله اصلا الفكره الاساسيه لكاس العالم لما عملوه اصلا ليش سوى؟ رمزا للبهجه واظهار التسامح والترابط بين الشعوب، وكذلك مبدا اللي هو تساوي الفرص بين الدول المتقدمه والدول الناميه كلها مع بعضها تلعب في كاس العالم. صحيح. ولكن بتعرف يا عبد الله اذا دخلت قوه السلطه والقمع والدكتاتوريه في كاس العالم راح تخرب كل هذه المعاني الجميله اللي ذكرتها. وهذا اللي شايل في قلبك وايد ابي اسمع القصه. ورب الكعبه قصه مؤلمه. وهذا اللي صار في كاس العالم 1934 ثاني نسخه التي اقيمت في ايطاليا. وقتها من كان يحكم ايطاليا؟ الدكتاتور موسوليني. اي موسوليني معروف، هاي دكتاتوري حده. اعطيك مثال من عالم كره القدم وعليه عشان تعرف شو كان يعمل في الحياه هذا الموسوليني. تبي يا عبد الله هذا الموسوليني ما كان يحب كره القدم، بيكره كره. ليش ما بيحب كره القدم؟ هو عكس بيكرهها لا يطيقها. وجاب البطوله اللي عنده. اسمع شو سوى، جابها لانه يعلم قوه تاثر الشعوب بكره مصلحه القدم. عشان يستفيد يعني. طبعا طبعا. قال لك بجيب كاس العالم ولكن وضع شرط. ايوه. ايطاليا تفوز بالمونديال. طبعا شاء من شاء وابى من ابى. بس ما حط وردوها علي نسباتهم. حطه بشكل رسمي لا طبعا. هلا بقول لك شو عمل. اول شيء عمله اجتمع بلاعبي المنتخب الايطالي، جاب المدرب وقال له اسمع انت المسؤول الاول عن النجاح. حلو. واذا فشلنا في كاس العالم فليكن الرب في عونك. ورب الكعبه تهديد صريح. راح رئيس الاتحاد الايطالي لكره القدم وقال له اسمع هذه البطوله اما البطوله راسها والا راسك انت. بل ورب الكعبه لا يرحم. قال طب ختم علم الدكتور توريا. بتحبش كرة القدم ايش دخل؟ بقول لك بجيبها وبخلي ايطاليا بفوز ايطاليا بفوز انا رسميا. بجيبها انا بفوز. بتعرف يا عبد الله شو فكر مثلا انه يعمل؟ قال لك بدي اغير اسم البطولة من بطولة كأس العالم. كيف البطولة عندي في ايطاليا بدي اسميها كأس الدوتشي. شو يعني كأس الدوتشي؟ كأس القائد. هذا اسمه الايطالي، اسمه لقبه دوتشي موسوليني. يبي يسمي الكاس باسمه. كأس القائد. هاي بدايتها. اول شيء إنزين. في مباراة ربع النهائي ضد اسبانيا الحكم غصب عنه الغى هدفين. ايطاليا ضد اسبانيا. نعم ايطاليا ضد اسبانيا في ربع النهائي. الحكم الغى هدفين صحيحين لاسبانيا، صحيحين الغاهم الحكم عشان ايطاليا تروح لنصف النهائي. طبعا ما فيها كلام الحكم قطعا انا بقول لك هدفين طبعا غصب عنه الحكم. خذ رحنا نصف النهائي. كانت مباراه بين النمسا، منتخب جبار كان النمسا، ولعبت مع مين؟ لعبت مع ايطاليا في نصف النهائي. لعيبه المنتخب الايطالي دمروا لعيبه النمسا، كسروهم تكسير. دمروهم. مباراه كانت عنيفه جدا لدرجه انه في لاعب في النمسا كان خرافي اسمه ماتياس سندلر. بتشوفوا كانوا يلقبوه في هذاك الزمن؟ كانوا يسموه موزارت كره القدم. شنو موزارت؟ يعني موسيقي من كثر ما لعبوا فنان، كانه زيدان كان في ذاك الوقت. انزين. دمروا لعيبه ايطاليا، كسروا تكسير. وبعد كل هذا التكسير ايطاليا فازت في المباراه 1-0 من هدف كان تسلل. حسبوا الحكم السويدي. المصيبه وين؟ الحكم السويدي قبل المباراه بيوم كان قاعد بيتعشى مع موسوليني. ايش قاعد بيتعشى معاه؟ واضح هذه بعد مطعم برا غبي يعني. بيتعشوا مع بعضهم. ثاني يوم الحكم السويدي يمشي جول. مشى جول تسلل واللعيبه كسروا لعيبه النمسا. رحنا للمباراه النهائيه. قبل ما تقول المعلومه كل المعلومات قاعد تقولها من قلبك وبكل صراحه وحزان. ولا انت حاقد على ايطاليا من سالفه لا هذاك والله. اللي نطح زيدان؟ لا والله يا عبد الله لو مين ما كان الفاعل لتكلمت ودميت، لان انا انسان بعشق كره القدم واكره تشويه التاريخ. والله اني اكره، والله اني بكره حتى لو كان على حساب فرنسا. صادق يا محمد. خلاص هدي يا محمد. معلش في النهائي لعبت ايطاليا مع تشيكوسلوفاكيا. مين الحكم؟ الحكم السويدي نفسه. ايش دخل؟ عمرها ما صارت لا من وقبلها بيوم بعد متغدي معه. لا صارت بالقطع. عمرها ما صارت لا من قبل ولا من بعد. نفس الحكم حكم نصف النهائي وحكم النهائي نفسه. السويدي جاي يحكم جاي بس يمكن فازوا باستحقاق يعني بالغ. انا بقول لك الان بعد المباراه برضه كانت عنيفه جدا. تكسير اللعيبه الايطاليين نزلوا في لعيبه تشيكوسلوفاكيا تكسير دمروهم الدمر. صراحه انا ما الومهم محمد. يعني يا يكسرون يا يتكسرون بالموسوليني. ايوه 100%. هذا يكسرون بيتكسرون. شو اللي صار بين الشوطين؟ ايوه موسوليني
مونتي نزل على غرفه تبديل ملابس المنتخب الايطالي، مسك لاعب اسمه لويس مونتي، لاعب ايطالي مدافع، قال له هي بالغت في التكسير انت كثير. الحكم بينه وبينه اتفاق انه ما يحسب عليك بلنتي، اذا بتضلك تكررها ورب الكعبه هيحسب علينا البلنتي. والله قال له ورب الكعبه، قال له يعني مشاك شطوه يا حيوان قال لي مشاك بسبب اتفاق بينه وبينه. خلاص. قال له كسر يا بني بس مش هيك. العشاء كان حق بلنتي بس خلاص يعني. اللي صار يا عبد الله انه منتخب ايطاليا فاز على تشيكوسلوفاكيا في هذه المباراه وتوج بطل للعالم. حارس تشيكوسلوفاكيا صرح تصريح للتاريخ، أيوة. للتاريخ، قال لم اشعر بسعاده سابقه كالتي شعرت فيها بعد هذه المباراه. لقد ساهمت بانقاذ 11 روح ايطاليه. لا اله الا الله ورب الكعبه. قال الحمد لله ريال ورب الكعبه، ريال زلمه ورب الكعبه، قال الحمد لله نعم خسرت نهائي كاس العالم بس عايش، انا عايش، بس الحمد لله انا عايش وعيشت 11 غيري. معلومه نار يا محمد. وحرام اليوم انت تطلع بتقييم اقل من 9، والله حرام. يا شيخ حلقتك، يا شيخ ملعبك. في عبد الله معلومات اليوم تقييمها عالي، فاصلة واحد قبلها 9. سلم علي. بارك الله فيك ونفع الله بك هذه الامه، والله يخليك لاهلك يا رب وينبتك النبات الحسن. والله اذا كذي دائما الدعوات خذ 10. في معلومتي هذه يا محمد راح اتكلم عن تاثير المونديال على البلد المنظم. سؤال الكل بيطرحه بالضبط، انه شو بتستفيد الدوله اللي بتنظم المونديال؟ لانه وايد ناس على بالهم ان البلاد بس تاخذ الشو مثلا او المباريات والمتعه بس تكون عندها. لا طبعا، اقسام كبيره تستفيد في الدوله، وتعال نسمع. اعشقك لما تكشف الاسرار. خلينا نتكلم يا محمد سياحيا. سياحيا تقريبا عدد الزائرين اللي بيجون لكأس العالم الافرج في كؤوس العالم يكون 600,000 سائح. وطبعا الرقم هذا يختلف اذا كانت الدوله ناميه او دوله متقدمه. يعني مثلا تدري ايش صار في جنوب افريقيا؟ العدد اللي المتوقع انه يحضر حضر ثلثه فقط. ثلث العدد. طبعا هذا بسبب الامان اللي في جنوب افريقيا، يعني ما كان الامان توب. وهذا احد الاسباب اللي تخليني اقول انه نسخه جنوب افريقيا 2010 كانت الاسوء على الاطلاق. كمل. يعني مو بس كمباريات، حتى قصدك كفايبس. نعم. والملاعب وارضيات الملاعب. صحيح انا صحيح. بهتم جدا بارضيات ما حسيت الملاعب، انك بهتم جدا بالملابس، بهتم بالارضيات، بهتم بالجمال، الازعاج اللي صار، الفوفوزيلا اللي عملت ازعاج. كل اللي مهتم فيه تابعه في 2022 واستمتع. ينفق الفرد في البطوله بمتوسط $5000. على 30 يوم تقريبا، على الفتره اللي موجود فيها. طبعا هي افرج، في ناس تجي اسبوع وتمشي، في ناس تقعد الفتره كلها، وهذا الشيء يفرق طبعا. لكن المتوسط هو $5000. هذه $5000 تضخ داخل الدوله وبتلف طبعا والكل يستفيد. اقتصاديا كل ما كانت الدوله متقدمه كل ما كانت البنيه التحتيه جاهزه لاستضافه المونديال. اشهد بذلك. وعندك مثال قطر وروسيا. قطر وروسيا صح، سلموا ملاعبهم مبكرا. بتعرف في البرازيل وفي جنوب افريقيا 2014 2010 الفيفا يلحق وراهم، هاتوا الملعب مش جاهزين، جاهز الملعب مش جاهزين. اجت تنطلق البطوله والملاعب مش مسلمه، بعض الملاعب ما كانت مسلمه وبعض الملاعب سلموها وهي مش جاهزه لسه. اما قطر وروسيا تجبر في تحضير الملاعب، سلموا بدري. واخر الملاعب اللي حضرناها انا وانت استاد لوسيل. استاد لوسيل اللي هو اكبر ملاعب كاس العالم، اكبر ملاعب كاس العالم. وكذلك صارت الاستادات كلها ال8 جاهزه لكاس العالم. استلمي يا فيفا وبحضور رئيس الفيفا. نعم. والله انه كان فوقي موجود اصوره. والموضوع خطير على الدول الناميه يا محمد. ليش؟ لان بعض الدول الناميه لما تستضيف البطوله احتمال كبير انها تصرف مبالغ كبيره تخاطر في التوازن المالي اللي يرجع للدوله بكبرها. طبعا. يعني مثلا مونديال البرازيل 2014، البرازيل في 2014 تدري كم صرفت؟ كم؟ $13 مليار للتجهيز، وهذا الشيء خلى المواطنين يعصبون ويزعلون على اللي صار وعلى الدفع بتذكر كرهوا التنظيم، كرهوا البطوله وقاطعوها، بتذكر. وقالوا بدال ما الفلوس هذه قاعده تندفع حق المونديال ادفعوها لنا احسن، خلينا نعدل الوضع الصحي، الوضع التعليمي اللي في البلاد. صحيح. واصبحت البرازيل بعد كاس العالم، ركز يعني الناس كلامهم صح، اصبحت البرازيل بعد كاس العالم وضعهم الاقتصادي سيء جدا، وزادت الاسعار على الشعب 3 أضعاف. لا اله الا الله، السياره صار ياخذها ب3 أضعافها. تلومهم يزعلون؟ بس هذا يا عبد الله اذا ما خاب ظني انا بعرف انه قطر صرفت 220 مليار صحيح لاجل استضافه كاس العالم. قطر صرفت 200 على مدار 11 سنه 220 مليار دولار، لكن مش على كاس العالم. ايوه وضح هذا، تعلق. لا في كلام مهم، في كلام مهم. قطر صرفت على كاس العالم 8 مليار دولار على كاس العالم. يعني مثل الملاعب، مثل بعض الامور اللي تخص كاس العالم فقط. نعم. لكن ال 220 مليار دولار هي حق البنيه التحتيه للدوله كلها، نظره مستقبليه بالذات لموضوع 2030 الرؤيه اللي موجوده. نعم، كاس العالم ضمن رؤيه 2030 والخطه مستمره ل 2030، وهذه دفعت على مدار 11 عام بالضبط. وعلى حلول عام 2030 صندوق النقد الدولي ووكاله بلومبرج قالوا ان السياح في قطر بيكونون 6 مليون سنويا. 6 مليون؟
عدد كبير عدد طبعا. سكان قطر حاليا 3 مليون. إيه. يتوقع اصلا في كاس العالم انه يجي على قطر 3 مليون زائر. طبعا انا ادري الناس، واو. لحظه شوي، لان ادري الناس يمكن تلخبط الحين تقول لك 220 مليار، يعني ايش بيصرفون؟ انتم لو موجودين في قطر، واتوقع الشعب والمقيمين يعرفون شو اللي صاير، كلهم يشوفونه يمكن حتى في الشوارع. نعم. تجديد المطار الكبير، الريل، الابراج اللي استوت، المستشفيات الجديده اللي فتحت، الشوارع اللي تعدلت، الجسور اللي استوت، الانفاق. نعم، موضوع كبير ينفع بنية الدوله تحتية تكبرها. كاملة. طيب عبد الله، الان دفع على المونديال، فقط على المونديال 8 مليار. شو مدخول المونديال فقط المدخول عشان اقارن ببطولات اخرى؟ قبل اسبوعين طلع الخبر. نعم. سيد ناصر الخاطر اللي هو الرئيس التنفيذي لبطوله كاس العالم قطر 2022. نعم. قال ان احنا دفعنا على المونديال 8 مليار. صح. وقال ان العائدات راح تكون ان شاء الله 17 مليار دولار. يا سلام، اذا المكسب فوق الضعف. والمكاسب كثيره يا محمد، احنا عارفين الصيت اللي يجي على الدوله، السياحه اللي تتحرك، تسمح لي احكي، الاقتصاد اللي يتحرك. تسمح لي احكي. انا قاعد اسمح لك تحكي اكثر مني اصلا عبد الله، بالمعلومه. اسمح لي عبد الله، طبعا اسمح لي عبد الله. هل تعلم يا عبد الله انه هذا اول كاس عالم يقام في المنطقه؟ يعني ما في اي نسخه كاس عالم سابقه اقيمت في اي دوله عربيه او اسلاميه، فلك ان تتخيل انه اقوى تجمع للبشريه وحدث بشري موجود عندنا في منطقه عربيه اسلاميه في الشرق الاوسط. صحيح. اكيد لازم نستثمر استثمار جبار، وبصراحه انا ارشح قطر لهذا الامر. يعني لو سئلت من قبل مين الدوله اللي ممكن تعطي هذا الشيء، قطر. عايش في قطر 24 سنه، انا اعرف. اعجبتني المداخله هذه. تعال اقول لك التاثير الثقافي نعم. اللي يسويه كأس العالم لما يروح أي دولة. من أقوى التأثيرات الثقافية اللي يسويها كأس العالم لما يروح دولة معينة هو تغيير الصورة النمطية في الدولة. صحيح. يعني ألمانيا مثلا الكل على باله قبل كأس العالم إن ألمانيا برد بزيادة وما حد يقدر يروح يزورها، صار يقدرون. روسيا مثلا أغلب الناس على بالهم إن الشعب الروسي مزاجي وإنه ما في أمان، والأشياء اللي نشوفها في الأفلام الأمريكية. طبعاً. روسيا ردت رد قوي بصراحة، وكان تنظيمهم جميل. افضل نسخه في وانا التاريخ. من الناس اللي زرت روسيا بعد كاس العالم. نعم. بعد ما شفتها في كاس العالم، والله العظيم يا محمد ان في ناس الى الان سواء في امريكا ولا في بعض دول اوروبا مفكرين ان الدول العربيه الى الان متخلفه. ايه، انهم ساكنين في خيام وانه ما في سياره، جمال فقط. فهاي صوره نمطيه تتغير صحيح. بعد ما يجي كاس العالم. طبعا، بس لما يجوا على كاس العالم الانبهار ايش؟ الانبهار نفس يشوفوا وجوههم، طبعا نفس يشوفوا واللي على وجوههم. بالهم ان احنا ما نقدر ننظم اصلا. الانبهار ايش هذا مش موجود والله عندنا، مش موجود باذن عندنا. الواحد الاحد انهم راح ينبهرون بتنظيم خيالي. نعم. راح ينبهرون باخلاق العرب، راح ينبهرون بصفات المسلمين الصح. ولذلك الاستثمار المالي الكبير اللي قاعده تسويه قطر ليس فقط لقطر وانما للعرب كلهم، ولتغيير الصوره النمطيه العرب اللي والمسلمين. موجوده عند الكثير من الغرب. نعم 100%. ولذلك قطر بتقول إن هذا المونديال مش إلي، هذا مونديال للجميع، هذا مونديال لكل العرب والمسلمين. صحيح. ابدعت صراحه يا الله. سلم علي 9.4. والله مستحقة. أجبت إجابات في بال يمكن كل متابع لكأس العالم. طيب يا عبد الله بن راشد الغافري. ليش حسيت اسم صحابي؟ نعم والله. أو اسم شهيد، او اسم شهيد روعه برب الكعبه. المهم، هل انت جاهز لهذه المعلومه الجباره؟ أنا دائما عبد الله، الفيفا الاتحاد الدولي لكرة القدم هو منظم كأس العالم، صح؟ صحيح. ولكن هناك دائما مؤسسة تنفذ على أرض الواقع. من هي عليك. المؤسسة المنفذة لكأس العالم قطر 2022؟ من هي التي بنت هذه الملاعب وكل البنية التحتية ومسؤولة عن كل شيء؟ اسمها اللجنه العليا للمشاريع والارث. أحسنت يا ابني، بارك الله فيك يا ابني. الله يجزاك خير يا ابي. في سنة 2010 قطر فازت بتنظيم المونديال، صح؟ دوينور. طب مين سينفذ هذا الكأس العالم الجبار المخيف؟ أكبر حدث مين؟ لازم يكون في لجنة، لازم يكون في مؤسسة تنفذ المشاريع على أرض الواقع. صحيح. وهنا جاءت الفكرة رسميا وبقرار في عام 2011 من سمو الأمير الوالد تم إنشاء اللجنة العليا للمشاريع والإرث. وقتها كان هو سمو الامير. نعم، كان هو أوكي. وقتها سمو الأمير، صحيح، أحسنت بارك الله فيك. الهدف من تأسيسها تنفيذ كل مشاريع البنية التحتية لأجل استضافة عظيمة لبطولة كأس العالم قطر 2022. هيئوا المناخ تماما لأجل تنظيم نسخة خطيرة جدا يا عبد الله. وعلى فكرة هذا مش على المدى القريب، بل المدى القريب والبعيد ضمن رؤية قطر 2030. بس لا معلش يا محمد، هم ترى لجنه في النهايه. وهي حدث وايد عظيم وكبير. شلون قدروا انهم يمسكون الامور هذه كلها في 11 سنه بس تقريبا؟ اوكي، انت خدعتك كلمة لجنة، فكرت لجنة يعني شيء مصغر. هل تعلم انه اللجنة العليا للمشاريع والإرث هي عبارة عن 900 موظف موزعين في 60 دولة حول العالم؟ 60؟ كلهم يعملوا لأجل إطلاق وتنفيذ كل هذه المشاريع الضخمة. اوكي، وجودهم في 60 دوله بصراحه المعلومه عجبتني. بس 900 موظف يسوون كل هالمشاريع اللي قاعدين تشوفها، المشاريع الضخمه هذه؟ نعم يا عبد الله، 900 موظف، ولكن هذول 900 موظف مسؤولين عن 10 أضعافهم تقريبا 8250 عامل لتنفيذ المشاريع. يا عبد الله اسمع المعلومة الجبارة. احكي معلومة. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اليوم ما دخلتش ما حكيتش معلومات. طيب. بس حان وقت إني أدخل. تعرف لو قررنا إحنا الثلاثة نعم. نعمل مونديال. نعم. نعمل مونديال. نعم.
في 11 سنه اعطوني رئاسه، ان كنتم ثلاثه فامروا احدكم. ما انت الامير ما في. نعم. اعطني النائب على الاغلب. وعز. اعطوني احكي المعلومه. اوكي. في 11 سنه بتعرف اللجنه والعمال وكل حد اشتغل على كاس العالم من اول ضربه شاكوش. نعم. شاكوش يعني بالقطري. مطرقه مطرقه. مطرقه اي مطرقه اي تمام. إيه. ال 8250 عامل مع 900 موظف، بتعرف كم ساعه عمل؟ كم ساعه؟ كم ساعه؟ يعني لو احنا الان بدنا نعمل مونديال، بدنا نعمل مونديال 2026. نعم. كم ساعه عمل حنشتغل؟ 420 مليون ساعه عمل في 11 سنه استغرق أنا ضرب تنفيذ الألف. المونديال. يعني يلا بدنا نعمل مونديال 2026 احنا الثلاثه يلا. ما في وقت. 420 ساعه، 420 مليون ساعه عمل حنشتغل عشان جسمنا نعمل بيقدرش، بدنا ناس من اول ضربه شاتوش. على فكره يا عبد الله، اللجنه العليا للمشاريع والارث مش بس بتنفذ مشاريع هنا في دوله قطر خاصه بكاس العالم، لا يا حبيبي، مو هي شغل وايد أصلاً. تغرد خارج البلاد كذلك. بتعرف يا عبد الله انها اوجدت 34 ملعب في دول مجاوره، انشات لهم ملاعب لتطوير كره القدم، مثلا في الاردن، في سوريا، في لبنان، في الباكستان، في نيبال، في الفلبين، في رواندا، في هايتي، في كثير من الدول عملوا لهم ملاعب. طيب يا عبد الله، كثير من الناس بتواصلوا معي بيقولوا لي يا محمد احنا بدنا نكون متطوعين في كاس العالم. شرف. طبعا بدون شرف تطوع. المشاركه، صح طبعاً والله. بدون وايد تطوع تجيني في كأس مسجات على العالم. السوشيال ميديا. نعم. نبي نشارك بس كمتطوعين، ما نبي ولا شيء. احسنت بركه، اكيد بيجيك اللي بيجيني. بتعرف يا عبد الله كميه الناس التي قدمت طلب ان تكون متطوع في كاس العالم كم عددهم؟ 440 ألف شخص تطوع لأن يكون في كأس العالم. ولكن بتعرف يا عبد الله أن هذا الرقم مستحيل كبير جدا، يعني قطر ليست بحاجة هذا الرقم طبعا، بس تمت الموافقة على أن يأتي لقطر 16 ألف متطوع سيكون في كأس العالم إن شاء الله 2022. انا حاب اني اقول اي واحد ما قدر يشارك كمتطوع، ترى عندك اكثر من طريقه اليوم بالذات مع وجود السوشيال ميديا. تقدر تشارك بهاشتاجات، تقدر تشارك بنشر الثقافه العربيه، تقدر تشارك في كثير امور تخليك متطوع بدون ما تكون متطوع بشكل رسمي. ولا يخفى عليك يا عبد الله، ولكن لازم يعرفوا المتابعين انه اللجنه العليا للمشاريع والارث جهزت 8 ملاعب لكاس العالم، هي اللي بنتها، هي اللي جهزتها تماما، 8 ملاعب بمواصفات عاليه جدا، ماخذه شهادات الاستدامه تماما. صحيح. حتى تكون حاضره في كاس العالم، تكون افضل ملاعب نظمت كاس العالم. وسمعت ان في بعضها سيتم تفكيكها راح يتم تفكيكها. نعم يا عبد الله، بعض الملاعب سيتم تفكيك عدد كبير من مقاعدها، صحيح. واهدائها كهديه لبعض الدول الناميه المستجده في كره القدم واللي ما عندها كذلك المال بحيث انها صحيح. تجهز ملاعبها. اقيم معلومه اللجنه؟ آه. لا بصراحه معلومه جميله، وانا اعطيك 9 بالتمام والكمال. شكرا لك يا عبد الله. محمد، متعنا المتابعين بمعلومات غريبه وقصص سابقه في كؤوس العالم. نعم. لكن خلينا نركز شوي على كاس العالم اللي جاي. بعطيك ارقام واحصائيات عجيبه قبل انطلاقه مونديال قطر 2022. شو مي ستكون نسخه مونديال قطر يا محمد هي اخر نسخه في التاريخ اللي تشمل 32 منتخب. صح ورب الكعبه. النسخه اللي بعدها في امريكا والمكسيك وكندا. كم رقم المنتخبات؟ 48 منتخب رسميا. وخذ هذه بعد يا محمد. بسبب ان قطر مساحتها صغيره، نعم 11500 كيلومتر مربع. نعم. راح يلعبون 4 مباريات في اليوم الواحد في دور المجموعات. ورب الكعبه اني اعشقك، هذا الكلام صحيح. نعم 100%. وبالتالي بامكانك انك تحضر اكثر من مباراتين في نفس اليوم، يا بتحضر الاولى والرابعه، صحيح. يا بتحضر الاولى والثالثه، يا بتحضر الثانيه والرابعه براحتك بهدوء. على طار المسافات، نعم. اطول مسافه بين استادين استاد الجنوب واستاد البيت كم كيلو؟ اقدر انا 60 كيلو، قربت 75 كيلو. يعني رسميا بتقدر تزورهم الاثنين في نفس اليوم بشرط انه يكون بينهم مباراه. واكثر احنا قلنا لكم اطول مسافه، اكثر مسافه بين استادين ايوه مين هم؟ استاد المدينه التعليميه واستاد احمد بن علي. صح، الغرافه والريان تقريبا. صحيح والله العظيم تروحها مشي وانت تضحك. كم المسافه؟ 5 كيلو يا جماعه اتحدى هذه اذا صارت في تاريخ بطولات كاس العالم من قبل. وخلنا نتكلم عن الوقت. نعم. اطول مده زمنيه بين ابعد استادين تستغرق وقت لا توصل من هذا لهذا كم؟ ساعه. يعني في احتمال كبير ان نشوف ناس يحطمون الرقم القياسي اللي حطمه الجنوب افريقي. تولاني نوغوكوبو شو سوى هذا؟ حضر 31 مباراه في نسخه 2010 لجنوب افريقيا. روعه مجنون. تعرف 31 مباراه، المونديال 64 مباراه، يعني تقريبا حضر نص المونديال تقريبا. بس في كاس عالم قطر في احتمال كبير، وانا اعرف ان في ناس ناويين يسوونها. ال 64 مباراه. نعم، ناويين يحضرون ال 64 مباراه كامله. ومع انهم لو ما يحضروا 64 يكفي انهم يحضروا 32 ضرب الرقم القياسي. طبعا. وطبعا انت تدري انه مو بشرط يحضرون كل مباراه الشوط الاول والشوط الثاني. لا، الحضور بحد ذاته. الحضور يدخلون من الرقم القياسي. روعه يدخلون المعلومه. التاريخ والله. المتوقع حضور الجماهير ان شاء الله الى قطر في المونديال فوق 1,000,000 شخص. بل 1,000,000 شخص بده يعمل بطاقه هيا، يسجل في بطاقه هيا.
على طاري بطاقة هيئة، في كلام مهم راح اقوله الحين حق الزوار اللي بيجون قطر وحق المقيمين والقطريين. نخلص بس من المقيمين والقطريين. نعم. المقيمين والقطريين اذا ما بيحضرون مباريات كاس العالم فهم مش بحاجة بطاقة هيئة، يقدرون يسافرون ويرجعون عادي في اي وقت. واضح؟ نعم. واضح. نعم. الحين نتكلم عن الزوار اللي بيجون قطر من تاريخ 1/11 الى 23/1/2023. اذا بتدخل قطر في هذه الفترة تحتاج بطاقة هيئة. بطاقة هيئة هي مثل التأشيرة، لازم تكون عندك علشان تدخل قطر في هذه الفترة. يعني بالعربي انت ما تحتاج التأشيرة اذا كانت عندك بطاقة هيئة. طيب يا محمد شلون نطلع بطاقة هيئة؟ تطبيق بتنزله. اقلها تكون حاجز مباراة واحدة. نعم. اقلها لازم تكون حاجز نعم، المباراة. نعم. بعد ما تحجز المباراة تحجز الإقامة، وبعدها تدخل الموقع اللي حاطينه تحت احنا في الوصف في اول كومنت وتقدم على بطاقة هيئة. ومن الأخبار الطيبة اللي صارت مؤخرا أن الشخص اللي عنده تذكرة وعنده بطاقة هيئة قبل كان المفروض أنه يجيب روحه، صح ولا لا؟ زين الحين لو يبي يجي مع زوجته مثلا أو مع بنته أو مع أصحابه 2 3 عنده ماكسيموم 3 أشخاص يدخلهم معاه ببطاقته مالت هيئة. حتى لو هم ما عندهم تذاكر كاس عالم. بالضبط، هذا هو الموضوع. لانه يقول لك انا صاحبي مثلا عنده تذكره بس انا ما ابي احضر مباريات، انا ابي اروح معاه واستمتع بالاجواء والفعاليات العجيبه اللي راح تصير في قطر. نعم. للعلم بيكون عندنا مينيموم 90 ايفنت مختلف في كأس غير العالم. المباريات، هذا غير المباريات. غير المباريات طبعا، الفانزونز والوينتر وندرلاند وما ادري ايش بيصير في الوسيل، ايفنتات بالهبل راح تصير. فالحين صرت تقدر تدخل معك شخص واثنين وثلاثه وعلى كل شخص 500 ريال ولا شيء. تسجل اسمه في بطاقه هيئه وتجي له الموافقه وتجي له بطاقه هيئه ويجي معك. واللي انا بعرفه يا عبد الله كمان انه اقتنائك لبطاقه هيئه بيمكنك من استخدام وسائل النقل العام مجانا. صحيح، القطارات، الباصات. وعلى فكره التقديم على بطاقه هيئه الرقميه ما يتطلب منك انك تدفع اي رسوم مجانا. لين ما محمد يفكر كم يقيمني بالمعلومه هذه نقول حياكم بعد ما ان شاء الله تطلعون بطاقه هيئه، حياكم القطر وراح تستمتعون بمونديال استثنائي باذن الله تعالى. يا عبد الله شكرا لك انك وجهت المتابعين، انه كثير من الناس عندهم تساؤلات حول هذا الموضوع، حول بطاقة هيئة. حول بطاقه هيئه والسكن وكيف نشتري تذاكر. اظن انت الان ختمت علم هذا الموضوع. ما يصير يا شباب، ما يصير رجاء، ما يصير تدخلون قطر بدون بطاقه هيئه ابدا. وحتى الناس اللي في قطر اذا بتدخل مباراه ما يصير بدون بطاقه هيئه. طبعا سلم علي يا عبد الله. 8.9. عبد الله هذه المعلومة راح تعشقها أنت وتعشقها جماهيرنا العربية، لأنه راح أعطيكم الآن مشاركاتنا العربية، أبرز الأرقام والإنجازات العربية في كأس العالم. ما نسيت العرب. جاهزين يا عرب؟ برنامجنا عربي يبث بلغة عربية جميلة. جاهز؟ جاهز. جاهزين؟ انطلقنا. عبد الله مشاركاتنا العربية لم تكن على قدر الطموح بصراحة مشاركاتنا في كأس العالم لم تكن على قدر الطموح، ولكن يا عبد الله تعال أعطيك بعض الأرقام الحلوة اللي حققناها كعرب. جاهز؟ مشاركاتنا؟ نعم. احنا خلينا نشارك اول. لا يا ضعيف، شاركنا كثير. اسمع، 8 منتخبات عربية هي اللي سبقوا شاركت في بطولات كأس العالم، 4 من أفريقيا و4 من آسيا. يلا نعدهم مع بعضنا. يلا. بسم الله. الأربعة الأفريقية هي أبلش؟ مصر، المغرب، نعم، الجزائر، نعم، تونس. هي الأربعة اللي من أفريقيا والأربعة اللي من آسيا. يلا معي. الكويت، 1، السعوديه، 2، الإمارات، نعم، والعراق. أي 8 منتخبات عربية شاركت في بطولات كأس العالم. 9 ستكون قطر إن شاء الله في هذه النسخة. واضح الآن؟ إن شاء الله. هذه منتخباتنا إن شاء الله كل المنتخبات العربية تشارك في البطولات القادمة. متى كانت أول مشاركة للعرب في بطولات كأس العالم يا عبد الله؟ الكويت. لا يا معين. أوكي. الكويت كمنتخب عربي آسيوي، ولكن مصر الجبارة، مصر العروبة شاركت في النسخة الثانية اللي كانت في إيطاليا سنة 1934. نعم، مصر أول منتخب عربي مثلنا. بتعرف فازت على فلسطين ذهابا وإيابا. فلسطين؟ إيش؟ فلسطين؟ نعم، هم أول منتخبين شاركوا في تصفيات كأس العالم، فلسطين ومصر بس. فمصر فازت علينا ذهابا في القدس وفازت في القاهرة وتأهلت لكأس العالم 1934. ولكن بعد ذلك غابت شمس العرب 36 عام إلى مونديال 1970 في المكسيك لما لعبت المغرب. 36 سنة ما لعبنا في كأس العالم. احنا قاعدين بندور، مش قادرين نلعب. نحاول بس نشارك. مش قادرين. ولكن يا عبد الله المنتخبات العربية تعبت وهي تحاول انها تحقق فوز واحد في كأس العالم، مش قادرين. جسمنا صغير كثير، مش قادرين نحقق، الى ان حققنا اول فوز في كأس العالم في عام 1978 في الارجنتين، وكان بطل هذا الانتصار المنتخب التونسي. اول منتخب عربي حقق انتصار في كاس العالم، وكان في مونديال 1978 على المكسيك 3-1. في واحد تعرفه كان في المنتخب التونسي ورب الكعبه مبدع، اننا نتكلم عن نجم التحليل العربي طارق ذياب. معروف. نعم، معروف. فزنا 3-1 وكان اول فوز عربي في كاس العالم. من بعد مونديال 1978 لم تغب شمس العرب عن المونديال اطلاقا. من 78 ما غبنا عن ولا نسخه، يعني اقل شيء في منتخب موجود على عربي. الاقل منتخب واحد، وكان ذروه ذلك والرقم القياسي تبعنا ضرب
ضربناه في روسيا 2018 بحضور 4 منتخبات، وذات الامر الان يتكرر في تكرر، 2022 نعم. بوجود 4 منتخبات في كاس عالم. واضحه؟ جميله. راح من الله أجزاء. راح العظيم من والله اثنين العظيم اللي هم اني اثنين تذكرت الجزائر وزعلت. ومصر. الجزائر ومصر. ومصر. اوه كان- مصر نعم. حضرنا المباراه مع بعض. نعم. تعرف لو كنا ممكن يكون 6 والله يا كنا ممكن نكون الله. 6. افضل مشاركه عربيه في تاريخ بطولات كاس العالم حققها المنتخب سعودي. غلط. المنتخب المغربي يا عبد الله. المنتخب المغربي في كاس العالم 1986 في المكسيك احتل المرتبه 11، وهذا اعلى ترتيب وصلناه في بطولات كاس العالم. المغاربه اذا مش بس شاطرين في المونتاج، لانه احنا الفريق المغربي تبعنا بتعرف انه هو اقوى فريق انتاج في العالم. الحين الله يعلم شو الرسومات اللي حطوها وشنو الفيديوهات وشنو الاهداف عشان عاشقوني يلا. عاشقوني بالله ما عشقتوني يا الفريق المغربي. يستاهلون. بوسوني بسرعه. الان بوسوني. المنتخب المغربي هو اكثر منتخب عربي سجل اهداف في كاس العالم، مسجلين 14 هدف. حلو. في المركز الثاني عندك الجزائر وتونس مسجلين 13 هدف، ثم المنتخب السعودي مسجل 11 هدف. جميل. ولكن هي 3 منتخبات عربيه فقط اللي تاهلت للدور الثاني، اللي هي المغرب والجزائر والمنتخب السعودي في 1994. طيب بس في عندنا بعض الارقام الحلوه. بتعرف انه اللاعب السعودي فهد الغشيان أيوة. لما سجل هدف في مرمى المنتخب السويدي في دور ال 16 في مونديال 94 في امريكا، كان اصغر لاعب عربي بيسجل هدف في المونديال، وكان عمره وقتها 20 سنه و11 شهر ويوم. ولكن في انجاز سعودي اخر، يا الله السعوديين عشقوني الجمهور السعودي. الشهر واليوم. نعم الجمهور السعودي حيعشقني الان. بتعرف الاسطوره السعوديه سامي الجابر رسميا بتعرفه، مولد عام 1972. هل تعلم انه سامي الجابر احد 7 لاعبين فقط في التاريخ اللي سجلوا في بطولات كاس عالم بينها 12 سنه؟ لا ايش العمر الطويل؟ ما فهمنا يا محمد، ما فهمنا. سامي الجابر سجل في مونديال 94 وبعدها ب 12 سنه سجل في مونديال 2006، بينهم 12 سنه. مين اللاعبين ال6 الاخرين؟ اساطير. بيلي اوف بين 58 و70، مارادونا بين 82 و94، مايكل لاودروب بين 86 و98، وميسي بين 2006 و2018، ورونالدو بين 2006 و2018. شفت الاسماء؟ ولكن كذلك الانجازات العربيه كذلك وصلت الى الحكام. هل تعلم انه في يوم من الايام في حكم عربي حكم نهائي كاس الله العالم؟ يقطع على بالي يقصد حكام الدول، قلت لا دخلنا سياسه. لا حكم المباراة النهائية لمونديال 1998 الحكم المغربي المرحوم سعيد بلقولة. الله يغفر. وبعدها بمونديال 2002 مباشرة المباراة الأولى حكمها الحكم الإماراتي علي بوجسيم. يعني هالحكام فقط هم اللي حكموا ولا حكموا نهائي؟ كاس عالم لان المباراة العرب النهائية. اكثر اللي حكموا. كثير حكام العرب تواجدوا في المونديال، خاصة في المونديال الأخير كذلك كانوا حكام متواجدين. مضطرين. هذه هي مجموعة معلومات وإحصائيات عن دولنا العربية ومشاركاتها في كأس العالم يا عبد الله. محمد عدنان والموضوع فيه كرة قدم، والموضوع فيه كأس عالم، والموضوع فيه عرب، يعني يعطيك أقل من 9 العرب يحزنون عليه. 9.4 العيون العرب لا إله إلا الله. يستاهلون. المعلومة هذه عادي محمد اتوقع ان الجمهور ينتظرها. لأن المعلومة فيها فلوس. يا الله شو بتحب الفلوس يا عبد الله. لازم نتكلم عن الشراكات والرعايات اللي تصير بين الشركات وبين الفيفا روعة في كأس العالم. حلو كثير. هل تعلم هذه من النقاشات اللي كثير بقعد اتناقش فيها مع الشباب، وبنضطر بعدين نلجأ لنفتح موقع الفيفا لنتأكد من الرعاة. تعرف هاي كم دفاع واديداس وما ادري ايه. اسمعوا معي اليوم. طبعا يا محمد قبل ما اقول معلومتي، للاسف وايد ناس ما تقدر الماركتينج، ما تقدر التسويق الكبير اللي يصير في اكبر بطولات العالم. نعم. اليوم التسويق مهم حتى في البطولات العاديه، فما بالك بكأس العالم اللي اعداد مهوله من العالم راح يشوفون شعار شركتك، وهذا الشيء ثمين ومن يقدره الشركات اللي تفهم، مثل ماكدونالدز، مثل اديداس، مثل القطريه وغيره. بس لحظة يا عبد الله، انا لما ادخل على موقع الفيفا بدي اشوف الشركاء اللي هم السبونسرز. في شيء بنفهمش وفي كثير ناس بيفهموش. في شركاء فوق وفي شركاء تحت وفي شركاء تحت. بالضبط. الشراكه والرعايه فيها 3 اقسام أها. مع الفيفا او مع كاس العالم. نسمع الاقسام تنقسم كالتالي. أها. شركاء الفيفا، حلو. رعاة كاس العالم، حلو. والرعاة المحليون. ناخذ مثال أها. لكاس العالم قطر 2022. يلا. ناخذ مثال منهم شركاء الفيفا في كاس العالم 2022. شركاء الفيفا يعني دائما معها، دائما مع الفيفا بغض النظر شو مو بس البطولة. مو بس ايفنت كاس العالم، أيوة. دائما مع الفيفا. واضح جدا. عطني امثله غير كاس العالم كبطولات. يعني مثلا غير كاس العالم للرجال في كاس العالم للنساء، هذه بعد في كاس واحدة. العالم للانديه برضه هذه بعد صح. كاس العرب الاخيره على فكره كانت للفيفا كذلك. فشركاء الفيفا هم الشركاء اللي لديهم عقود مع الفيفا. اديداس، كوكاكولا، هوينداي كيا، الخطوط الجويه القطريه، روعه، انا وياك سفرائها. فيزا، روعه. مجموعه واندا، قطر للطاقه. طبعا للامانه انا انصدمت واتوقع محمد الحين مصدوم. انا كنت مفكرنا من الرعاة المحليون، لكن قطر للطاقه ايضا معاهم كشريك للفيفا وعنده عقود دائره مع الفيفا. نعم. شركتين قطريين، الخطوط الجويه القطريه وقطر للطاقه مع الفيفا. نجي يا محمد للقسم الثاني اللي هو قسم رعاة كأس العالم. حلو. الرعاة هذول
ما لهم عقود طويله الامد مع الفيفا، لا عندهم عقود مع البطوله نفسها حلو. فقط. يعني بيحضر هذه البطوله ولا يحضر بطولات اخرى يمكن؟ مو بشرط يحضرون، مش في شرط، بعضهم مش شرط. ياخذون على حسب النسخه ياخذون. نعم فهمت. خليني اعطيك الشركات اللي موجوده كرعاه لكاس العالم في قطر 2022. حلو كثير. هم 7 شركات، راح اعطيك منهم 4. حلو. ماكدونالدز، معروف. هايسنس، فيفو، كريبتو دوت كوم. جميل. هذول مين؟ رعاة كأس العالم قطر 2022. سلام عليك. اما القسم الثالث الرعاة الاقليميين، شو يعني الاقليميين؟ يعني الرعاة المحليون في الدولة المنظمة، ومنهم الرعاة المحليون متعنا. شركة الخليج للمخازن، أوريدو، بنك قطر الوطني، QNB. هذول الثلاثه فقط. الرعاة المحليون. واضح. تعال الحين خل اقول لك وخل امتعك في شركاء الفيفا الكبار. هل عقودهم طويله روعة. وطبعا راح ابلش مع الوحش اديداس. اذا ما خاب ظني المعلومه مرت علي. أيوة. اديداس اول مره تعاون مع الفيفا في موديل 1970 في المكسيك. سلم عليك. بالله عليك صحيحه؟ بيت ابليسك. ليش؟ لانه من وقتها اول كره اديداس اعتمدت في البطوله في 1970 في المكسيك. شركة اديداس من اقدم واكبر الشركات اللي تعاونت مع الفيفا. نعم. من 1970 وعقدهم ماشي لين اليوم طويل الامد. بس في 2013 تم تجديد عقد اديداس الى متى؟ الى 2030. ياه. يلا كم نسولف. تغير. من 2013 صح؟ يعني 2014 كان في نسخة طبعا. صح؟ 2018 نسخة في 2020 نعم. إلى 2030. كم دفعوا حق الفترة هذه من 2013 إلى 2030؟ كم دفعت اديداس للفيفا؟ رقم وايد حلو. كم تتوقع؟ 500 مليون دولار. رقم كبير بس لا هو أقل. اقل. 100 مليون دولار. 100 مليون دولار ل 17 سنه؟ نعم. والله توقعته اكثر. لا بس في شيء بعد لا تنسى. ترى مثل ما الفيفا يضيف للاديداس ترى الاديداس يضيف للفيفا. قطعا هذا مما لا شك فيه. واصلا الفيفا ما تبي تفرط باديداس كراعي. تعال نتكلم عن الشركه الجباره الثانيه، كوكاكولا. كوكاكولا. نعم. كوكاكولا من 1978 وهم من شركاء. مونديال الارجنتين. سلام عليك. 78 نعم. من 78. خلينا نعرف كم كوكاكولا دفعت علشان نسخه قطر. كاس العالم 2022. بس اعطينا ايوه اعطينا 50 مليون دولار عشان تكون راعي في كاس عرفتوا قيمه التسويق؟ عرفتوا الفائده اللي تجي من وراء التسويق؟ ولا ليش بيدفعون 50 مليون؟ وهم شركه معروفه. معليش درس صغير في التسويق، لانه وايد ناس للاسف يقول لك والله حتى اصحاب محلات يعني هاي كلام شو بدها يعني لا كوكولا؟ هاي كلام بزنسي يعني بصراحه، لان دائما الناس يقول والله انا محلي معروف، انا ما يحتاج اسوي اعلانات، انا ما يحتاج احط مثلا او ما يحتاج اجيب مشهور يصور محلي، لا بالعكس الكل محتاج لان المنافسه قويه. وخليني اكلمك عن شيء غريب يصير في موضوع الرعاه والفلوس والماركتينج. سمعت عن ماركتينج الامبوش؟ تسويق الامبوش سمعت عنه بس بفهمش فيه كثير. هو التسويق اللي يكون فيه استغلال. يعني بدال ما يروحون للفيفا ويدفعون مبالغ خياليه يسوقون بطريقه غير مباشره. تبي تسمع قصه حلوه عن الامبوش؟ ايوه. خل اقول لك عن قصه صارت في 2010 كاس العالم 2010 جنوب افريقيا اضعف نسخه كاس العالم في التاريخ. نعم. مو بحبها طبعا. سيء جدا. اسمع القصه دي يمكن تحب البطوله اكثر. هات. من احد الشركات الراعيه لكاس العالم اسمها بدوايزر. نعم. شركه معروفه للمشروبات الروحانيه معروفة. نعم. هي مع الفيفا. جات شركه منافسه اسمها بافاريا. قالوا بدل ما احنا ندفع هالمبالغ الطائله والمبالغ المجنونه للفيفا أيوة. خلينا نسوي تسويق الامبوش. ايوه. يعني نتخابث شوي في التسويق. حلو. راحوا جابوا 36 بنت. أيوة. لبسوهم فساتين. ومكتوب على الفستان بافاريا 36 بنت. وحطوهم في المدرجات. حضروا مباريات. حضروا بافاريا والكاميرا وهي رايحه بافاريا وهي راده بافاريا. وكانهم احدى اللوحات الاعلانيه في الملعب. الله عليك. هذه الامبوش لفوا من وكم بعيد. دفعوا للبنت؟ مبلغ رخيص يمكن. طبعا 100 دولار حق كل بنت. طبعا الامر صار واضح. والبنات يعني شو اقول لك اعلان اقوى من الاعلانات اللي تحت. بنات معقول سكتت الفيفا؟ لا طبعا ما سكتت. الفيفا طردت البنات كلهم من المباراه. طلعتهم من المباراه. فصارت ضجه كبيره في الفتره البسيطه هذه. طبعا ضجه كبيره من وراء الصحافه. طبعا نعم. فالفائده اللي طلعوا منها بافاريا فائده كبيره. فصار اسم بافاريا مرتبط بكاس العالم في الفتره هذيك. ولدرجه لو تفكرون فيها من قوه التاثير احنا في تحدي المعلومات تكلمنا عنهم. خلينا نكون صريحين. والله صحيح. والله صحيح. بافاريا احنا الحين تكلمنا عنهم. يا محمد الباب هذه كبير، باب الامبوش. لدرجه ان افكر فيها شلون انا في قطر اقدر استغل الامبوش. فكر فيها شلون. يعني كمثال محمد عدنان مثلا. هو انا مثال. في كاس العالم الشركات طبعا تبي تستثمر في محمد عدنان وتبي تسوي معاه اعلانات. ليش؟ لان المتابعين كلهم بعد ما يشوفون المباراه ايش بيسوون؟ محمد عدنان. بعد محمد عدنان يمكن يشوفون قناتي شوي ما ادري. لان اجواء كاس العالم فهمت يعني بعد المباراه بيعرف ايش صاير برا. لا. فهذه القصه طبعا واحده من القصص اللي صارت في موضوع الامبوش. طيب والقصص كثيره طبعا يا محمد. ممكن حتى يجون حق مشاريع السوشيال ميديا ويخلونهم يعلنون لي شركات منافسه. هذه ممكن تصير الامبوش. كيف يا عبد الله تقييم المعلومه ك8.5 بس انت ذكرت فيها محمد عدنان وانه اقوى قناه في العالم وتعالوا اعملوا عنده اعلانات. هذا كلام واقعي. هذا كلام واقعي. 9. الله يجزاك خير ان شاء الله.
هذه كانت حلقتنا الخاصة حول بطولات كأس العالم وقوانينها وطرائفها وغرائبها وعجائبها. ان شاء الله انكم استمتعتوا معنا، وانا متاكد ان محبين كره القدم وغير محبين كره القدم استمتعوا في حلقه اليوم. انا يا عبد الله مش مصدق باقي 30 يوم على كأس العالم. تعرف شو انا بالنسبة لي كأس العالم؟ انا يا عبد الله كأس العالم بالنسبة لي في وانت البطولات البطل. حامل لقب تخيل، ومع ذلك انا كأس العالم ما بضيع ولا مباراة فيه. بعشق كأس للعلم العالم. محمد عدنان ما حضر ولا مباراه في حياته مش في كاس العالم لمنتخب فرنسا. مرني حكاها صح ورب الكعبة ما حصل هذا الكلام. على كل حال عمالقة العالم ستتواجد هنا في قطر ان شاء الله في مونديال كأس العالم. انا وعبد الله راح نغطي لكم المونديال كذلك، انا في برنامجي وعبد الله في برنامجه، غير التغطيات اللي حتكون ان شاء الله في الستوريات، فتابعونا في حساباتنا الشخصية. وللعلم مثل ما قلنا برنامج تحدي المعلومات ان شاء الله الموسم الرابع راح يكون في رمضان 2023، لكن الان ان شاء الله في الفتره هذه راح تستمتعون ببرنامج اسمه اجواء كاس العالم. انتظروا 6 حلقات خياليه تتكلم عن الفعاليات العجيبه اللي راح تصير في قطر خلال مونديال 2022. ودائما احنا نقول ان هذا المونديال ليس لقطر فقط وانما للعرب جميعا، وان شاء الله ان قطر تشرف كل العرب، واحنا دائما نقول مرحبا بالجميع في دوحه الجميع. لايك شير سبسكرايب يا اخوان، ونشروا حلقة بين اصحابكم. وقبل ما نختم تعالوا نشوف فاز في حلقة اليوم رسمي. الف مبروك محمد. الف مبروك محمد. بالضبط. الف مبروك. انا هيك عبد الله اظن اني رديت خسارتي في حلقه كره القدم يعني. صح طبعا. بعدين مش منطقي اني اخسر يعني كاس العالم. عبد الله ما لعب. شو بدهم يحكوا، شو بدهم يحكوا عن الناس. اي والله صح. يلا نراكم على خير. سلام. هذا هو اللي حلف. نعم وصمت كم صمت؟ يوم. لا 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 العلم والتمثيل العلم. ما بدك تسمع الجمله شيك حافظ. دقيقه هدي لا هدي. وانا بدي موثق. طيب كان يسوق سيارته صار طبيعي. روعه عم يسوق. تعرض الى سطح. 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 تعرض مسطو ايه مسطو. لا اصلا وقال عبد الله عقب سحب عليه في ثانيه باعني. عبد الله هاي المعلومه يا جماعه. عبد الله ولا يا جماعه اختار.